بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في لقاء جديد في قناتنا إتقان اللغة العربية. أيها المشاهدون الكرام، كنا نتحدث عن الأمور التي تساعد على تعلم اللغة العربية، وقد قدمنا منها 3 أمور، وأنتقل بكم اليوم إلى أمر رابع. أيها المتابعون الكرام، الأمر الرابع هو عليك بقصص الأطفال، القصص التي تكون مكتوبة لمستوى يتفق مستواك. اعلم أن لكل لغة مستوى ولكل متكلم مستوى: المبتدئ، المتوسط، المتقدم. إذا كنت مبتدئا فاقرأ القصص التي تكون مؤلفة للمبتدئين واستمع إلى هذه القصص، فنحن أطفال في اللغات التي نجهلها ولا نعرفها. وإذا كان مستواك متوسطا فحاول أن تقرأ مقالا بالعربية. اختر المقال الذي يكون فصيحا ويكون من اللغة المستعملة ولا يكون من اللغة المهجورة. وإذا كنت متقدما فطالع الكتب العربية والجرائد اليومية التي تنشر الأخبار عن الحروب والفيضانات والاقتصاد وما إلى ذلك. فهناك ينشأ سؤال مهم، وهو: إني كيف أعرف مستواي؟ أنا في أي مستوى من هذه المستويات ال3؟ كيف أعرفه؟ فسنتحدث عن الجواب عن هذا السؤال في لقاء جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.